أهلا وسهلا بكل متابعي القناة الكرام. والنهاردة معانا أخبار في غاية الأهمية بتخص كل العاملين في المملكة، ويجب على الكل معرفتها علشان ما تضيعش حقك، وخاصة إنه هيتم تطبيق الكلام ده بعد بكرة يوم 18 فبراير 2025. والحمد لله أغلب هذه القرارات والتعديلات في صالح العامل المقيم بالمملكة. وفي البداية ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. أول هذه التعديلات وهي أن عقد العامل يجب أن يكون مكتوب ومحدد المدة، ويجب توثيقه في منصة قوى. وإذا لم يكن العقد محدد المدة يعتبر ساري لمدة سنة. يعني لو عقدك غير محدد المدة، العقد ده بيكون ساري ومدته بتكون سنة من تاريخ مباشرة العمل. وفي حاجة كمان مهمة جدا، وهي أن العقد لم يعد مرتبط بانتهاء صلاحية الإقامة زي ما كان قبل كده. وتاني حاجة من التعديلات المهمة وهي الاستقالة. أصبح يحق للموظف أو العامل تقديم الاستقالة دون شرط أو قيد. وبص كمان على الحاجة الكويسة دي، تعتبر الاستقالة مقبولة تلقائيا إذا لم يرد عليها صاحب العمل خلال شهر. يعني الاستقالة تعتبر مقبولة لو صاحب العمل مردش عليها خلال شهر. يعني استقالتك مقبولة إذا لم يرد عليها صاحب العمل خلال شهر. وكمان يحق لصاحب العمل تأجيل قبول الاستقالة بشرط أن يكون هذا التأجيل مكتوب، والتأجيل ده بيكون لمدة لا تزيد عن 60 يوم. وعلى صاحب العمل توضيح الأسباب كتابيا التي أدت إلى تأجيل قبول الاستقالة. وطبعا دي حاجة كويسة. وكمان شرحنا في فيديو سابق معنى حاجة اسمها الإسناد، والتعديلات اللي حصلت في غرامة تأخير تجديد الإقامة، وضرورة توفير بدل سكن وبدل للمواصلات. والفيديو دوت هيظهر في علامة الآي اللي فوق، وكمان هتلاقيه في الوصف أسفل الفيديو. ومن ضمن القرارات الجديدة أصبح الحد الأقصى لفترة التجربة 180 يوم، عبارة عن 90 يوم في 90 يوم. وكمان تم تقليل فترة الإشعار، بدل ما هي 60 يوم أصبحت 30 يوم. والكلام ده مهم جدا. بص يا سيدي، لو معاك عقد عمل غير محدد المدة وانت عايز تنهي العقد بتاعك، يعني العامل هو اللي عاوز ينهي العقد أو العلاقة التعاقدية، يبقى هنا يجب على العامل إشعار صاحب العمل قبل 30 يوم من فسخ العقد أو إنهاء العلاقة التعاقدية، وبعدها يبدأ العامل في نقل الكفالة على صاحب عمل جديد. أما إذا كان صاحب العمل هو اللي عاوز ينهي العلاقة التعاقدية، هنا يجب على صاحب العمل إشعار العامل قبل 60 يوم من إنهاء العلاقة التعاقدية. وطبعا ده علشان العامل يلحق يدور على صاحب عمل جديد وينقل الكفالة. وهنا حابب أفكركم بفيديو عملناه هيظهر في علامة الآي اللي فوق، وهسيبهولك كمان في الوصف أسفل الفيديو. وده بخصوص إن أحيانا بتيجي للمقيم رسالة على الموبايل، والرسالة دي معناها إن حضرتك لازم تبدأ تدور على صاحب عمل جديد أو تعمل خروج نهائي خلال 60 يوم، اللي هي الصيغة الجديدة لبلاغ التغيب عن العمل. وهسيب لك الرابط في الوصف أسفل الفيديو. وبكده نبقى وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. لو عجبك ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.